السلام عليكم. معكم حمد أحمد ديفلوبر تاع لوجيسيال تي تي سكول. اليوم غادي نهضروا على لا جيستيون دي كلاس. كي نقولوا كلاس معناتها مجموعه من التلاميذ، ماشي نقصدوا بها الحجره. كاين اللي يخلط شويه يقول لك كلاس الكلاس الفلانيه هي قصدوا بها الحجره، هي لا. اون فيريتي كلاس هي مجموعه من التلاميذ جور دايرينهم في ان جروب. فوالا دونك لا كلاس كيفاش نجبدوا لا فينات تاع كلاس. كلاس يا اما نجو هنايا عندك كلاس يخرج لك لا فينات تاع كلاس، سينو نجو في اوتي كلاس نكليكو كلاس تخرج لنا لا ميم فيناتر. في لا فيناتر كيما راكم تشوفوا عندنا لو نون لو نيفو لا سبيسياليتي. غادي نوريكم كاع كيفاش تاجوتو شاكون جون نيفو ولا سبيسياليتي ولا لا بلوبار دو طون ما نحتاجوش باش ناجوتو لي نيفو باسكو لي نيفو سون بريديفيني. جون كاين 1 2 3 هذا ما كان في الليسي، ولا 1 2 3 4 في السي. مي لي سبيسياليتي كاين وين ما دي فوا يكونوا في ليسي وكاين وين ما كانش. دونك هنا غادي نوريكم كيفاش تاجوتو. نروحوا لهنا لا سبيسياليتي، كاين ان بوطون لتحت يخرج لكم لا فينات تاع وين ما كاين لي سبيسياليتي اللي كاينين. ايا بون لي نيفو راهم هنايا في لا سبيسياليتي لتحت. كليكي لا فلاش هذه يخرجوا لك لي نيفو، تقد اجوتي ان نيفو ولا تسوبريمي ولا تموديفي. حنا ما غاديش نخربوا في لي نيفو بزاف، نروحوا لا سبيسياليتي هي اللي تهمنا. لي سبيسياليتي كيما راكم تشوفوا راهم مكتوبه، شاك سبيسياليتي عندها النو وعندها النيفو. دونك غادي نوريكم كيفاش تاجوتو نوفيل سبيسياليتي. باغ اكزومبل نديرو اجوتي لهنا، كاين ان بوطون دير اجوتي، تكتب لو نون تاع لا سبيسياليتي نكتبوه نوفيل ولا نيو. دير نيفو نحطوه نيفو باغ اكزومبل 1 ودير اونريجستري. تلقاه هنا تحت اجوتات نيفو 1 نيو نون تاع لا سبيسياليتي. فوالا نعاود نولو لا فيناتر كلاس تاعنا، نوريكم كيفاش تاجوتو لي كلاس. كاين دو ميثود باش تاجوتو لا كلاس. كاين يا اما تاجوتو بالوحده ولا بالمجموعه. غادي نوريكم كيف تاجوتو بالمجموعه تكليكي في هذا البوطون هنا اجو بليزيور، وتروح لو نون تكتب لو نون سي لو كيما يقول لك هذاك لابريفياسيون اللي تجي في شاك كلاس. باغ اكزومبل كيقولوا بروميير اس 1 معناتها اس 1 هذاك هو لو نون تاع لا كلاس. بروميير سي لو نيفو. دونك الاس هذاك زعما يديفيني سيونس، هو اللي زعما كيما يقول لك يرمز لنا على لا سبيسياليتي سيونتيفيك. دونك لو نون لهنا تكتب شاك باغي يكون. باغ اكزومبل نديرو حنا درنا نيو ياك، دونك نديرو ان او باغ اكزومبل. كومبيان دو كلاس شحال غادي ناجوتو من كلاس؟ غادي ناجوتو 3 كلاس. لو نيفو درناها نيو، هذيك درناها في النيفو 1. نروحو نكليكو نيفو 1 نروحو لا سبيسياليتي نديروها نيو، ولا نبغو نديرو شاك جور اجوتو ميم السبيسياليتي اللي كانوا قبل. حنا باغي نسيو بهذه جديده نيو ونديرو اونريجستري. غادي اجوتي لنا 3 كلاس كيما دوموندينا ان او 1 ان او 2 ان او 3. نيفو 1 سبيسياليتي نيو. وكاين تناجوتو بالوحده، تجي البوطون لهنا اجو، دير اجو لو نون نكتبو باغ اكزومبل اس 1 نيفو 1 سبيسياليتي سيونس ناجوتوها لا كلاس اس 1. باش تموديفيو اون كلاس تسيليكسيونو لا كلاس باغ اكزومبل هذه ان او 3، تجي لهنا البوطون تاع موديفيي، تجي البوطون موديفيي كاين ان او 3 نبدلوها نرجعوها باغ اكزومبل ان او 4 ياك. نيفو 1 خلوه، ولا نبغيو نبدلو النيفو نرجعوه نيفو واحد اخر ما نبدلو لا سبيسياليتي نبدلوها حنا ماش باين كيما طلع لكم. دونك كيما تبغوا نديرو اونريجستري تولي لنا لو نون دو لا كلاس سي ان او 4. وباش تسوبريمو اون كلاس تجو لهنا بون قبل ما نسوبريمو اون كلاس نروح نوريكم لو بوطون كونسولتي. هنا تشوفوا الخواص تاع لا كلاس اللي راه عندنا. تخرج لكم اون فونتر فيها لي بروبريتي تاع لا كلاس، عندها لو نيفو لا سبيسياليتي لو نون. ولهنا انا اجوتي كيفاش ماجور لي زونسينيون اللي يقروا لا كلاس هذه. غادي تلقاو فيها لو نون لو برينون لا ماتيير.
لي زونسينيون اللي قروا في الكلاس هذه باغ اكزومبل تقول باللي لونسينيون فلاني نون برينون تاعه يقري لا كلاس هذه في لا ماتيير الفلانيه في لا ماتيير باغ اكزومبل مات فوالا هذه لا فونتر تاع كونسولتي وباش تسوبريمي اون كلاس دير تجي البوطون هنا سوبريمي دير سوبريمي دير سوبريمي فوالا تروح لا كلاس سينون تبغي تسوبريمي كاع لي كلاس تجي لهنا البوطون سوبريمي تو تكليكي سوبريمي يروحوا كاع لي كلاس دونك ميتنون رانا شفنا كيفاش نديرو لا جيستيون تاع لي كلاس ابري رانزيدو كيلكو فيديو على لي فونكسيوناليتي الاخرين ميرسي